اليوتيوبر تبغى المتابعين حقينها يروحوا يتغزلوا فيها. هي تسوي محتوى عشان الناس يتغزلوا بيها، من صناع محتوى، من متابعين، كل الناس تبغاها تتغزل فيهم. شوفوا الفيديو عشان تفهموا. لقيت قناة في اليوتيوب تسوي دبلجة للمقاطع الانمي او مقاطع الالعاب، لكن المشكلة بهاي القناة انه مرة كرنج مع كامل الاسف. اليوم راح نتكلم عن اليوتيوبرة مياولي في اي، او لا ادري ميولي في اي، مدري ماولي، قالت لك اسمها مياو. اسم القناة هو صوت قطة. المهم هذه القناة بتنزل محتوى الدبلجة في نفس الوقت تسوي بثوث على تويتش او على اليوتيوب يعني بشكل عام. المشكلة حقتها زي ما قلت انها كرنج مرة، وراح اعطيكم بعض الامثلة. راح نتفرج قبل ما نبدأ، راح ننتقد. اول اشي الانتقاد تبعي راح يكون موجه للمقاطع، ولما اقول انتقاد يعني ذكر العيوب لغرض التصليح، ما اقصد الاهانة بالشخص، يعني قاعد انتقد المحتوى تبعها مو هي بالذات. فخلنا نشوف اول اشي مقطع دبلجة، نشوف اساس القناة ايش هو محتواها. هذا الدبلجة. انا مش فاهم حاجة. انا خلايا عقلي عمالة تتفتت وانا حاسة بيها. كل ما بستخدم طاقة اكتر كل ما بتضرر اكتر، زي ما فريقك كان عايز. انت ازاي بتعملي كده؟ بتملي الداتا؟ المفروض تتحكم بيا ولا كانت ناوية تمسحني؟ انا شغلي كان على البرنامج، معرفش حاجة عن الديزاين. بطل اكتب. انا بقول لك الحقيقة، لو في غلط في الكود بتاعك مش انا السبب فيه، بس انا ممكن اصلحه. يبقى صلحه. والله الدبلجة ليجندرية ما شاء الله تبارك الله. بتهبب ايه؟ تقدري تقولي لي الكود؟ على ايه؟ على الكمبيوتر؟ ده هياخد سنين. انا قدامك. انا مش عارف ازاي اعمل ده. عشان انت لسه بتكلمني واحنا مش محتاجين، عشان انت فاكر انك بني ادم وانت لا، وعشان فاكر ان دي اوضه وده كمبيوتر وانت اصلا مش عارف انت ايه. يبقى وريني. والله الدبلجة نايس، الدبلجة ليجندرية ما شاء الله. محتوى الدبلجة بما انه هو المحتوى الاساسي محتوى رائع، محتوى 10/10. الدبلجة فنانة، واضح أصلا أتوقع أنها تشتغل باستوديو دبلجة مصري إذا ما خاب ظني، يعني هي مرة محترفة ما شاء الله. ولكن الكرنج الذي أتكلم عنه هو هنا. دلوقتي نحن سنستقبل المكالمات الهاتفية ومعنا اتصال تليفوني ونقول ألو. هذه بداية الكرنج. ليه صوتها حاد، مرة حاد، وصار كيف أقول لك، صار مزعج أكثر من إنه موهبة. المشكلة إنه صار زي ما قلت صوتها مرة حاد لدرجة إنه وصل للإزعاج. فشوف اسمعوا زيادة. هاي You see؟ هاي أوكي، هي فجرت لي أذني. الله يصبركم، بس استحملوا معايا. هاي هاشرة هاي. ليش تتكلم بصراخ؟ ليش تصارخ؟ والله المايك الله يرحمه. بما انك موجود انا عارفة الطلب المناسب ليك. اوكي. لا تخليني اتذكر ذيك اللقطة من قطوتي. لا تسووا انكم حيوانات، انتوا بشر. الغر اللي انت قلتها كيف؟ ما هي كيوت، انها كرنج. ايش اللي او ماي جاد. خلاص انت ماوي معاها وبس. والله انا بالنسبه لي كرنج. اذا تشوفوا هذا الشيء فاني انا اشوفه كرنج. هذا الشيء مو محتواي، قصدي هذا المحتوى مو موجه الي، مره كرنج. لوك ات ذس. اوكي، الطلب بتاعك يا هاشرو كالآتي. قول لنا حاجة يابانية ملهلبة من الحاجات بتاعتك اليابانية. مياو، وش اسمك؟ مياولي او مياو؟ المهم اختاه، لما تتكلمي في المايك ارحم ابوكي خليه كذا. ايوه كذا بعيد. انت تصارخي صراخ ما شاء الله، الله يحفظ حنجرتك الذهبيه، لكن ارحمينا، ارحمي اذاننا، لانه حتى التأتأة قاعده تنلقط.
هذه معلومة يعني ضعيها في بالك. هاشيرو بيتكلم ياباني ملهلب. こんにちは皆さん。僕は新地ハシロです。よろしくお願いします。 نواي وو أذني شباب أذني أوه ماي جاد يا شباب صراخها مرة مرتفع ومرة كرنج. شوفوا يا إخواني ويا أخواتي، أنا ما راح أدخل للعميق وأقول لنا حاطة شخصية أنثى وحاطة موسيقى وما بعرف، ما راح أدخل بالتفاصيل العميقة، أنا بتكلم بشكل عام يعني. فيا let's continue. الله يصبرنا. يا نو بيتكلم ياباني احسن من حياتي كلها، بيتكلم ياباني احسن من اليابانيين. اذكر الله اذكر يلا الاخ راح الحسد. اذكري الله قالت انه يحكي ياباني احسن من اليابانيين. من اذكر يلا ما شاء الله تقولي ما شاء الله تبارك الله. اوه نو اوكي الله يحفظ ويستر. نكمل والله يحفظ ويستر. هلو. الصوت بنخلوه كذا. ايوه لا كذا زيادة، لا هذا صار ميوت كذا. ارحم لنا نرحم اذاننا يا رجل. كرافت فجأة الاقي ويتشين روم احنا في صيدلية ولا شيء؟ لا احنا مش في صيدلية، احنا في ستريم يا فندم. يا احنا في ستريم. شفتوا لما تتكلم بطريقة طبيعية يطلع صوتها مرة نايس. كرافت فجأة الاقي ويتشين روم احنا في صيدلية ولا شيء؟ لا احنا مش في صيدلية، احنا في ستريم يا فندم. يا احنا في ستريم. والله نايس صوتها مرة نايس لما تتكلم بشكل طبيعي، لكن لما تتكرنش وتتصنع وتصارخ مان اذني ارحميني. حتى شخصيتها تصير مرة مزعجة وكرنج. احنا في التلفاز. ايوه في التلفاز. ليتس جو. حنشهر يا ابني انت مشهور اصلا، اللي انت بتقول ايه؟ مشهور 53,000 مشترك بس تسميها مشهور؟ أنا أصلا ما وصلت حتى 10,000 بس ستيل ما أتوقع يتسمى مشهور. المشهور بالنسبة لي لما يوصل 500,000 هذا أعتبره مشهور. كل واحد هي نسب وتناسب يعني بنشوف. مشهور انا فلاح. لا بالضبط. انت مشهور ما تقولش على نفسك كده. والله لما تتكلم طبيعية نايس. لا باقي مشهد انا مو مشهور. يا أكيرو يعرف نفسه ما شاء الله. تواضع. بس اليوم انا مشهور. اوكي طيب انا هقول لك احنا بنعمل ايه في المكالمات دي. بيسكلي في المكالمات دي بنقعد نسال الناس اسئله وهم يجاوبوا عليها، بس كده بنتعرف عليك. او لما تتكلم طبيعي أركز معاها، لما تتصارخ أتوجع. بطلب منك طلبات. اوكي اها يا اما تقول فلرتايه يا اما تقول نكته، اختار. نكتة. فلرتاي هذه اصلا ايش معنى فلرتاي؟ اللي هي فلرت، جمله فلرتايه. نو واي. يعني ايش دقيقة خليني استوعب. يعني يقول فلرت لمين؟ لها؟ إذا لها مصيبة. إذا لها مصيبة أنا بتغزل بها هذه المزيجة من نو. كيف أبدأ الأمر ويرد. الموضوع ويرد بالنسبة لي، الموضوع مرة غريب. يا ساتر. بنحدد وقتها اذا انت هتفضل سنجل طول حياتك ولا لا. عندك نكتة انت؟ يا ابني انا اسكت خلاص. انا صاحبة البرنامج يا ابني. ولا انت بتكلم مين؟ انت بتكلم مين؟ اخويا. ممكن اطلب مساعدة؟ اطلب مساعدة من اخوك. ايوه اوكي هات اخوك. والله نايس يا اخي. المرة الثالثة من الرابعة نايس صوتها لما تتكلم بشكل طبيعي. والدبان ازعج جدي. قاعد اعصب مخي من النكات ما لقيت. طب خلاص بلاش نكتة، خلينا نتعرف عليك اكتر. خلاص بلاش نكتة. والله يفهمني أكيرو. نايس أكيرو أحسنت. بلاش. ممكن تقول لنا يا أكيرو، ممكن تقول لنا أكتر موقف بيضحك حصل لك في حياتك. احكي لنا حدوتة، عرفنا عن نفسك أكتر. حصل لي في حياتي. تمام راح أخبر. أنا سويت شيء صراحة غبي. أنا لما كنت صغير كنت أكبر إنسان غبي في التاريخ. كان عندنا زفاف لخالتي تمام فوق. أوكي.
انا صراحه كنت متحمس للزفاف وكانوا يقصون وكذا وفي اغاني تن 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 وكمان ازق بس انا مليت. ماشي. فانا رحت الغرفه اللي جنب مكان الزفاف ولقيت لابتوب. ليتس جو لابتوب. ورحت قاعد اشغل كذا اغنيه دراغون بول في ذاك الوقت. فجاه اسمع رأيت الحقيقة خلف البصر. اسمع الاغنيه تبع الزفاف تغيرت صارت اغنيه دراغون بول. واكتشفت ان اللابتوب كان مرتبط بسبيكر تبع الزفاف. تعرف الشيء اللي يضحك ايه الشيء اللي بيضحك؟ استمتعوا اكثر قالوا ياي وقاعد يقصوا. نو واي. اوه نايس. جامد. اغلبهم بس نايس، موقف ليجندري. استمتعوا وسويت لهم جو. ثانك يو فور المقابله. اوكي شكرا اكايرو فور سباكيتي. شكرا. تمام. ليش هي تخيل تدخل بالله بسم الله الرحمن الرحيم، انا داخل اتكلم مع مياو، اول ما ادخل اسمع الزماكي بطلع ولا افكر ارجع لهذا المكان ابدا. نو او ماي جاد. ترى قاعد امزح يا ميو المهم. السلام عليكم. اوكي هنخيرك خيارين، يا اما تقول نكته يا اما تفلرتايه. هنحدد اذا انت تفلرتايه. لا تألفي كلمات من راسك. قولي بيتغزل. استغفر، ما تقدر تقولي يتغزل لانه الناس راح تقلب عليها، لانه شيء غلط. اذا كان يتغزل على مين ابغى اعرف لمين يتغزل. اذا يتغزل لها هيل نو، الوضع ويرد. اذا كان يتغزل ما ادري باي شيء، يعني يختار مثلا والله يتغزل بهذا الجوال، شاشتك اللماعه وكاميرتك الجميله والوانك الباهته كذا، اوكي نو بروبلم. بس هي هيل نو. يا ساتر، تغزلت من الجوال انفجر. المهم هنحدد اذا انت هتفضل سنجل طول حياتك ولا لا. نكتة وايش؟ فلرتايه. ايوه انت قلت ايوه. ليش على مين اتفلرت؟ صعب اصلا الكلمه هذه بالانجليزي. على مين اتغزل؟ انت قلت ايوه. الو الصوت بيقطع. الو الزماكي انت قلت ايوه. والله لو اوريك والله العظيم. اتفضل قول انك تتزقط بتقول ده طلع من المكالمه. وات ذا هيل. والله لو اوريك. وات عشان ما قال فلرتاية زي ما تقول. وات هذه البنت تبغى الناس يتغزلوا بيها بالغصب. انا ما بعرف لين دحين هل هي تبغى من جد يتغزلوا بيها ولا ايش؟ ناقصة حنان ولا وطاهل تزوجي. وات ذا فليب مان. انا بعتزل. السلام عليكم. انا اقول يا اني سمياو اعتني بمحتوى الدبلجة أحسن من قاعدة تسوي مشاكل مع نفسك، وكمان لا تصارخي بأبو جد المايك، وكمان لا تتصنعي بشكل كرنج بزيادة. اتكلم بشكل طبيعي وخلي عنك الكرنج الزايد. أتوقع أنه هذا شو اسمه أصلا محتواك دبلجة، ليش تتحولي على محتوى كرنج بزيادة؟ أوكي أنا أبغى أصنف محتواك دبلجة تمام، بس في محتوى غريب اللي هو حق البثوث الممنتجة بشكل غريب، اللي تستضيف من فيه ناس وتبغى الناس يتغزلوا فيها بالغصب. هذا ايش محله من الإعراب؟ هذا المقاطع ايش محله من الإعراب؟ ايش اسميها؟ محتوى ايش؟ محتوى موجه للأطفال بحكم انها قاعدة تتصنع وتتكرنج. اوكي محتوى الأطفال، بس في سب وتعلم الأطفال انه يتغزلوا بيك. وات ما محل هذا من الإعراب. اتمنى انه الكلام هذا الجميل قد وصل الى هذا. على الأقل دقيقة، على الأقل إذا تبغى تسوي هذا المحتوى سويها في قناة فرعية أو في حسابك الانستغرام أو في أي مكان ثاني، مو تخلطين الحابل بالنابل. أتوقع أنه هذا هو كل اللي أبغى أقوله، وأتمنى أن الفيديو نال إعجابكم. لا تنسوا أن الانتقاد ذكر العيوب لغرض التصليح، وليس الانتقاد هو هدم وتدمير صانع المحتوى، بل ذكر عيوبه لأجل أن يصلحها. ما في أي تنمر ولا أتدخل في حياتها، بالعكس موهبتها مرة ليجندرية، يستحسن أنه تستعملها في العمل، يعني في عمل خاص بها، في بتدخل استوديو وتشتغل فيه الحالة وتبلج هناك، يعني بتحصل فلوس أحسن من اليوتيوب الغبي ده، أو أحسن من المحتوى الإضافي اللي فوق الدبلجة. لو كملت بس على الدبلجة بيكون شيء روعة، حتى أنه يخلي شخصيتها غامضة كأنها ممثلة. فهمت علي؟ فأتمنى يا ميو
اتمنى يا ميو رجل اسمك غريب ميو، اتمنى يا ميو انه النصائح هذه وصلتك، واتمنى ان تطبقيها وتحسني من محتواك. اتمنى لك النجاح، ويا الى هنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس، ولا تنسوا بدعائكم لاخواننا في فلسطين، وقاطعوا المحتويات الداعمة للكيان المعوق. ويا and see you later.